بص يا ست هون، امم اول حاجه تدوري العربيه. تمام. انت رجلك بتاعنا بدلات؟ لا. طب انت هنعملها ازاي؟ هنعملها طب الكرسي ازاي؟ قدام شويه. طب ممكن تشرح لي طب بس ماشي. الاول هتدوس دبرياج. تمام. اولاني، تمام. تاني، تمام. ده التالت، تمام. ده الرابع، ماشي. وده الخامس. زي الفل. ماشي. الموضوع هنيجي سهل. دلوقتي هندور العربيه. تمام. وبعدين ماشي. انا عايزك ترجعي ورا شويه. ارجع ورا. حاضر. انت بتعملي ايه؟ الباب مش راضي يفتح. انت بتعملي ايه؟ انت مش قلت لي ارجع ورا؟ ترجعي ورا في ايه؟ ترجعي ورا بالعربيه. بالعربيه؟ انت ما قلتش كده يا اسطى على فكره. امشي. امشي؟ انا هسيب امي الشغلانه دي. ليه يا اسطى؟ ليه يا اسطى ايه؟ وانا بقول لك بتعرف؟ ارجعي سن ورا بالعربيه. بالعربيه؟ بالعربيه مش انت اللي ترجعي. انت خلقك ضيق قوي يا اسطى. على فكره مش هشتغل معاك. بطلت امي السواقه ومش هركب عربيات تاني. عادي. وامشي خدي في داهيه. عادي. يلا.